Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Idza samaa fatarat wa idal kawakibun tasarat wa idal bihar sujjirat wa idan qubur bu'sirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون والأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. السلام عليكم.